مرحبا. من أيام قليلة زارت رئيسة مجلس النواب الأمريكية نانسي بيلوسي تايوان. زيارة الساعات القليلة كانت كافية لإثارة التوتر من جديد بين الولايات المتحدة الأمريكية من جهة والصين من جهة تانية. الرئيس الأمريكي جو بايدن نفض بالعلن إيديه من زيارة بيلوسي، وقال إنه الجيش الأمريكي ما كان موافق على هيدي الزيارة لأنه كانت التقارير العسكرية اللي عندهم إياها بتقول إنه زيارة ما لازم تصير. وعلق جو بايدن بأنه الولايات المتحدة بعدها ملتزمة بمبدأ الصين الوحدة وبشرعية جمهورية الصين الشعبية على البر الرئيسي. حكي بايدن ما ساهم بتهدئة الأجواء، بالعكس ردت الصين بمناورات عسكرية وضربات محدودة وتحذيرات علنية. وداخل واشنطن حتى طلعت أصوات تحذيرية مثل الكاتب الشهير توماس فريدمان يلي كتب مقال بصحيفة نيويورك تايمز اعتبر فيه أنه رحلة بيلوسي متهورة وهي عم بتخاطر بإشعال الحرب العالمية الثالثة. فريدمان ما عم ببالغ، الأمور هالقد دقيقة لأن القصة منا محصورة بصراع على أي خيار بينجح، استقلالية تايوان أو ضمها للصين، بل هي فعلياً حرب السيطرة على رقائق أشباه الموصلات أو Semiconductors Chips. الولايات المتحدة الأمريكية يلي عم تدعي الدفاع عن مصالح تايوان حولت نفسها حالياً لمنافس إلها على صناعة رقائق أشباه الموصلات، وهيدا الشيء خلق مخاوف داخل تايوان. كيف؟ رح نعرف أكثر بهيدا الفيديو، بس قبل بدي أطلب منكم تشتركوا بقناة المحطة على يوتيوب لتصيروا تعرفوا كل ما ننزل فيديو جديد يوصلكم نوتيفيكيشن، وتتفاعلوا مع الفيديو باللايكس والكومنتس، وما تنسوا الفولو لصفحاتنا على فيسبوك تويتر تيك توك وإنستغرام. يلي بحب يدعم إنتاج محتوى المحطة بيقدر يشترك عبر موقع باتريون، الرابط موجود بالديسكريبشن تبع كل فيديوهاتنا على يوتيوب. ما هي أشباه الموصلات وكيف أصبحت تايوان أكبر مصنعيها في العالم؟ أشباه الموصلات هي مواد تستعمل بإنتاج الأجهزة الإلكترونية مثل التليفونات، كمبيوتر، تابلت، الألعاب الإلكترونية، سيارات، درونز، وكتير من التكنولوجيا العسكرية الحديثة. كذا مادة بتدخل بصناعة أشباه الموصلات، بس هون عم نحكي تحديداً عن الرقائق أو تشيبس يلي بتساعد الأجهزة الإلكترونية إنه تلقط البيانات وتخزنها، وتعتبر عصب الصناعات الحديثة وعنصر أساسي للتقدم العلمي. سيطرة تايوان على صناعة رقائق أشباه الموصلات بلشت لما أنشأ موريس تشانغ سنة 1987 شركة TSMC، وهي أول شركة بالعالم مخصصة 100% لتصنيع الرقائق مش لتصميم الرقائق. بطلت شركات أشباه الموصلات التانية بالعالم تعتل هم كلفة التصنيع العالية اللي كتير كبيرة، لأنه كانت بوقتها صارت كلفتها عليهم كتير كبيرة وصاروا مش عارفين إنه وين بيحطوا استثماراتهم، بالتصنيع ولا بالتصميم وبالأبحاث. فصارت هيدي الشركات من بعد ما تأسست TSMC تستثمر أكثر بالأبحاث والتصميم، ووكلت TSMC بالتصنيع. هيك تراجعت تدريجيا حصة التصنيع عند الشركات الأمريكية من 40% سنة 1990 لحوالي 12% سنة 2020، بينما TSMC صارت من بين أكبر 3 شركات لتصنيع أشباه الموصلات وهي انتل وسامسونج، وبتسيطر TSMC على حوالي 50% من الحصة السوقية العالمية. ما هي الأسباب وراء أزمة رقائق أشباه الموصلات؟ بلشت المشكلة مع الحرب التجارية بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية، وأشباه الموصلات شكلت وحدة من عناصرها، خاصة لما فرضت واشنطن حظر على حصول شركة هواوي على الرقائق سنة 2019. خوفاً من مواجهة نفس المصير خزنت الشركات التانية كميات كتير كبيرة من الرقائق. بالوقت ذاته الصين يلي هي أكبر مستورد لأشباه الموصلات بالعالم كانت قررت أو حطت خطة لتنتج 70% من هالمادة داخلياً بحلول سنة 2025، لأنها حالياً ما بتنتج إلا 16% من حاجتها. وقفت الولايات المتحدة الأمريكية بالمرصاد وكل هاجسها ما توصل الصين لتكنولوجيا تخليها تنتج رقائق للاستخدام العسكري. كيف ضغطت واشنطن؟ في شركة هولندية اسمها شركة ASML، هي الوحيدة بالعالم يلي بتساعد مصنعي الرقائق انه ينتجوا رقائق اصغر واسرع. انتل وسامسونج TSMC ثلاثتهم سوا استثمروا بهيدي الشركة 6.5 مليار دولار بال2012. الولايات المتحدة الأمريكية طلبت من حكومة هولندا انه ما تبيع أنظمة حديثة للصين وما تساعدها على تطوير الرقائق.
في لزوم نخبركن شو كان جواب هولندا؟ الخضوع للأوامر الأمريكية طبعاً. المرحلة الثانية من أزمة الرقائق كانت بعد انتشار فيروس كورونا، وقت أقفلت البلدان وصار معظم الأشخاص عم يشتغلوا عن بعد وقاعدين ببيوتهم، زاد الطلب كتير على الأجهزة والألعاب الإلكترونية والمايكس والكاميرات وكل شيء إلكتروني، فما قدروا المصنعين يلبوا الطلب السريع. بطء الإنتاج ومشاكل الشحن خلقت مشكلة بالرقائق. أما المرحلة الثالثة فتسبب فيها يلي بيصنعوا السيارات. بالنص الأول والثاني من سنة 2020 لغيت كتير شركات سيارات طلبات الرقائق، لأن كانت التنبؤات بوقتها أنه ما رح يكون في طلب كتير كبير، والرقائق ما بتتخزن بكميات كبيرة. فلما بعدين رجعت شركات تصنيع السيارات زادت طلبياتها، ما كانت شركات تصنيع الرقائق قادرة أنه تلبي الطلب السريع، فلجأت دول عديدة بأوروبا وبأمريكا لتايوان لتعوض هيدا النقص. وآخر مرحلة هي نتيجة الحرب الروسية الأوكرانية. روسيا وأوكرانيا كمان مصدر مهم للرقائق بالعالم. أثرت الحرب على صناعة الرقائق، وكتير شركات اضطرت أنه تخفض إنتاجها من جديد، وصار في بلبلة بالسوق. هل سيؤدي التوتر الجديد بين الصين وتايوان إلى انقطاع أشباه الموصلات؟ التوتر الأخير سببه زيارة رئيسة مجلس النواب الأمريكي لتايوان، وهي أرفع مسؤول أمريكي بيزور الجزيرة من 20 سنة تقريباً. الزيارة بشكل أساسي هي تحدي للصين وزيادة للضغوط عليها. اعتراض بكين على الزيارة كان لأنها بتعتبرها مثل اعتراف بتايوان كدولة، بينما بالنسبة للصين هالجزيرة هي جزء من جمهورية الصين الشعبية. نجحت واشنطن بخلق حالة من التوتر على الحدود وبالعالم كله سوا، لأن هلأ عم بتتم المقارنة بين يلي عم بيصير بالصين وتايوان بالحرب الروسية الأوكرانية، ولو إنه التوتر بين الصين وتايوان ما وصل بعد لهيدي المرحلة المتقدمة من يلي عم بيصير بروسيا وأوكرانيا. ليش المقارنة؟ لأنه وقت الحرب الروسية الأوكرانية صار في أزمة بالقمح وبالحبوب والمواد الزراعية، وارتفعت أسعار النفط والغاز ونقصت الرقائق بالعالم. حالياً في مخاوف من توقف مصنع TSMC عن العمل في حال صار في حرب أو عملية عسكرية. من بعد ما أعلن رئيس الشركة هيدا الشيء وحذر الصين من أي خطوة عسكرية، عملياً كان عم بيهدد إنه أنت يا صين 10% من رقائق TSMC أنت بتشتريها، فمش من مصلحتك إنه تعملي حرب. أي تعطل بإنتاج الرقائق رح يخلق فوضى بالعالم ونقص بالأجهزة الإلكترونية والسيارات والتكنولوجيا العسكرية. بتايوان في مخاوف من توقف الإنتاج صح، بس مش بسبب التوتر على الحدود. فبحسب مراسل التلفزيون الألماني بتايوان زاك لي، المخاوف سببها قانون أمريكي جديد اسمه قانون الرقائق والعلوم. لأنه بالنسبة بيقول مراسل التلفزيون الألماني بتايوان إنه معودين على التهديدات العسكرية وعلى التوتر على الحدود، فمش هيدا يلي خالق البلبلة حاليا بقلب تايوان، بس القانون الأمريكي الجديد هو يلي خلق بلبلة. هيدا القانون خلق مخاوف بتايوان من خسارة موقعها كالمصدر الرئيسي لصناعة أشباه الموصلات بالعالم. وليلتفوا على القانون ويبينوا بتايوان إنه هن كتير واثقين من صناعتهم ومش عتلانين هم إنه يفقدوا موقعهم، بلشوا يشوفوا كيف فيهم يستفيدوا عبر التسويق إنه هن بيبنوا المصانع الجديدة بالولايات المتحدة الأمريكية وبيتولوا تصنيع الرقائق هناك. هيدا الشيء بيعني إنه في احتمال تكون وحدة من أهداف زيارة بيلوسي لتايوان، غير استفزاز الصين أكيد، تطمين تايوان ومصالحها العالمية بموضوع تصنيع أشباه الموصلات. ما هو القانون الأمريكي الرقائق والعلوم؟ قبل أيام من زيارة نانسي بيلوسي لتايوان، أقر مجلس النواب الأمريكي قانون جديد اسمه الرقائق والعلوم. بيسمح هيدا القانون للحكومة بأنه تدعم إنتاج أشباه الموصلات بالولايات المتحدة الأمريكية عبر مساعدات حكومية للشركات بقيمة 52 مليار دولار وإعفاءات ضريبية بتوصل لقيمة 24 مليار دولار، وبيأمن مبلغ 200 مليار دولار تتقسم على 10 سنوات لتعزيز الأبحاث العلمية لمنافسة الصين. بعد سنة ونص من النقاشات واعتراض نواب على هيدي الإعفاءات يلي رح تحصل عليها شركات كبيرة، وافق أكثرية مجلس النواب على القانون لما شافوا أنه الصين وأوروبا كمان عم بيعطوا تحفيزات لشركات أشباه الموصلات. بس الأهم كان ليزيد الأمريكان استقلاليتهم بموضوع الرقائق وما بقى يواجهوا نقص بالحصول عليها وتحصين نفسهم بموضوع الأمن القومي. هل تسعى مزيد من الدول إلى تعزيز صناعة أشباه الموصلات؟
الصين بدها تعزز إنتاج أشباه الموصلات وتصير معتمدة على ذاتها، وهون الحرب الفعلية بينها وبين الولايات المتحدة الأمريكية، أو واحد من عناوين الحرب بين بعضهم. مين بيحصل على تكنولوجيا وتطوير الرقائق لتصير أصغر بفعالية أكبر. كمان هيك إدارة دونالد ترامب وضعت أكبر شركة صينية لصناعة رقائق أشباه الموصلات SMIC على اللائحة السوداء، ومنعتها توصل للتكنولوجيا وتحصل على المعدات يلي بحاجة لها من شركة ASML الهولندية. SMIC كانت بالمرتبة الخامسة عالمياً لإنتاج الرقائق، بس ضعفت قدرتها على المنافسة لأن منعتها الولايات المتحدة تحصل على التقنيات المتطورة. دول مثل الولايات المتحدة الأمريكية ما رح يكون عندها مشكلة ترفع مستوى التهديد لأقصى درجة للحفاظ على احتكارها للتكنولوجيا وتفوقها العسكري.